السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للإخوان وقيلا الصورة ما واضحاش مزيان، ولكن راه ما عندنا ما نديرو، راه ما كايناش الشمس، كايناش الشمس باش غادي نولعوكم مزيان. بالنسبة للإخوان هذه هي الحمامة الأرض اللي طلبنا الأخ اللي قالنا ولعنا فيها. بالنسبة هي هذه الحمامة العوينات الإخوان ديالها، اللهم بارك زيد في ذلك. حمامة تبارك الله ممتازة. بالنسبة للإخوان حتى الجناح ديالها تبارك الله حمامة ممتازة. بالنسبة حتى البنية الجسمانية ديالها تبارك الله حمامة ممتازة. مازال الباك ديالها اللي كان طحت به fédération اسبانيا. مازال حتى بال bague magnétique ديالها. تبارك الله عطات ابطال مميزين. منهم واحد البطل تبارك الله في 2012 الكارثية اللي طاحوا 12 الحمامة في مكناس، كان واحد من الفراخ ديالها حتى هو طاح مع دوك 12، راه مازال كنفرخوا به. غادي نوريوه لكم ان شاء الله الاخوان، ونوريكم ان شاء الله حتى البنت ديالها تبارك الله مع البوكو الكبير الحاج الرطلي، حتى هي حاصله على الرتبة 12، خرا فيها البيضاء، وبنت بنتها راه هي اللي مديكلاريه التاسعة في هذا المطلق هذا، وبنت بنتها راه هي اللي مدخله بكره عفاس مع ود البوكو مع السحابة دوك الملاقيه واحدة اخرى عاوتاني. المهم حنا غادي نولعوكم ان شاء الله، نجيب لكم الابن ديال هادي راه خرج تبارك الله مع الذكر اللي لعب 900 في نهار، راه خرج تبارك الله في العينين ديالها، نجيبو ان شاء الله نولعوكم فيه حتى هو. بالنسبة للاخوان هذا هو الابن ديال ديك الحمامة، حتى هو تبارك الله حتى هو بنفس العينين ديال الام ديالو. هذا هو خو المحروق اللي درت لكم ليه الفيديو مع السحابيه، وهذا هو اللي عاطي جوج فريخات. تبارك الله جوج فريخات تبارك الله راهم لاعبين مزيان. شوفوا تبارك الله العينين ديالهم. هذا فيه واحد ال défaut، فيه واحد الشخره ما بغاش تحيد له، تقريبا سنين هذه وهي فيه ما بغاش تحيد له، ولكن الحمد لله كيبيض كيفرخ فريخات مزيانين. بالنسبة تبارك الله الجنيحات عنده ممتازين تبارك الله، عنده جوج عنده جوج ربعة تبارك الله. الجنيحات تبارك الله عنده ممتازين. بالنسبة حتى اللون ديالو اللون ممتاز، درنا له واحد النتيوه تبارك الله كتشبه له، حتى هي كتجيه من الاصول ديال الاب ديالو. حمام تبارك الله تيلعب من 100 حتى 900 لاقيناهم. كاينه تبارك الله حتى الشنبوره ديال هاد الذكر هذا لعبه. نشوفوا بالنسبة للاخوان كاينه حتى هاد الحمامة بنت هذيك الاردن direct ومصابه الاخوان تبيض، راه من نهار قلبها واحد الاخ والله ما بغات تحط شي بيضة، ودابا راه شتا كتلهت مصاب تبيض. تبارك الله حمامه تبارك الله ممتازة الاخوان، عندها 5 1 4 ماراطو، الماراطو خارجه لبوها في اللون في الريش في la condition physique، وفي العينين خارجه لامها الارضن، العينين خارجه لامها الارضن. وبالخصوص الاخوان هاد الحمامة لعبه بكتافها، لعبه ايتباها وما ادراك ما ايتباها، كانوا كيدخلوها غير الشلاغميه في مكناس. ايتباها خلينا من اركانه، راه ايتباها هي الحبيب ديالي وما كنتيمش الغمله دخلتيها بالله في مكناس. والحمام اللي كيدخل ايتباها كتعرفوا حمام ديال الماراطون بممتاز ممتاز. وهاد الحمامة الاخوان هي اللي عطات، هاد الحمامة هي اللي عطات بوكرع. هاد الحمامة هي اللي عطات بوكرع، وهذه هي الحمامة ديال مين الذكر اللي ولعتكم به في الفيديو اللي قبل من هذا. هذه هي مو اردن وراه كتلهت، ونتمناو من الله عرفتي الا مشات تعطات بيضت، الا مشات الاخوان حتى بيضت الاخوان غادي نزكيو من ولادها، الاولى غنزكيو منهم والله العظيم حتى غنزكيو منهم بالله. نعرفوها راه بسم الله. الاخوان نافخه ولكن البيضة ما كايناش، نافخه ولكن البيضة ما كايناش الاخوان، هي نافخه ولكن البيضة ما كايناش، وكتلهج ولكن البيضة jamais. الله اعلم، الله اعلم. هي مازال صغيرة، راه حمامات كبارين عليها ومازال تيبيضوا، وهي ممتازة تبارك الله، ممتازة ممتازة. 5 1 4 الماراطون بامتياز الاخوان. décalage الاخوان، شوفوا تبارك الله ال décalage لتحت، شوفوا الاخوان هنا ال décalage، شوفوا في الريشة 10 ال décalage، الريشة 10 شوفوا ال décalage قداش، شوفوا الاخوان ال décalage، شوف اللهم بارك. فين تلقى هذا الحمام القديم هذا؟ فين تلقى بحال هذا الحمام هذا؟ ولا الخزعبيلات دابا، الخزعبيلات كيشري الوراق تيقول لك راني شريت الحمام. انا اللي كنعرفو مولوع وكيلعب بحمامو، اللي كنعرفو من هذا المنبر هذا، اللي كنعرفو مولوع وكيلعب بحمامو وكيمشي يشري حمام، كيمشي يجيب حمام واحد اخر، راه ما مولوع ما تلعبه. حتى كنخدموا بالحمام اللي عندنا، وحتى ما كيبقاش يعطينا داك الحمام اللي عندنا، عاد يمكن لنا نقدروا ندخلوا شي سلالة واحدة اخرى اللي نضيفوها على الحمام اللي عندنا. ما عندنا حمام تيلعب وكيبوانتي في الاجواء ديالنا وفي المناخ ديالنا وكيجينا بداك الشيء اللي بغينا وخدام معنا، ما يمكنش نحيدوه. خصنا نطوروه، نطورو منه، من السلالات ديالو، نخدموا عليه باش نقويو ديك السلالة، باش تكون سلالة ممتازة، باش اي واحد جا خدم عندنا داك السلالة كنعطيوه واحد السلالة عريقة من اصول ديال المدينة ديالك. عرفتي شنو هي من الاصول ديال المدينة ديالك؟ حتى الا داها نقدروا هادي نقدروا هادي كنا ضربناها مع باها، وكانت عطاتنا واحد الفرخه، وكان مشات لنا عند واحد السيد فوتوكوبي ديال هادي، وكانت كوسونكا ولعبات له داك ميرلفت، لعبات له ميرلفت، وخا هكذا قلنا له خليها نفرخوا بها صاحبي، راه ما غاديش يبقى الخلاف ديال هذاك الحمام. وفي الاخر جلاها في العام الثاني، جلاها في المزوضيه زوضات عباد الله. الحمام الاخوان راه نادر الاخوان، حمام نادر، هذا الحمام قديم نادر، راه ما تيمكنش نفرطوا به. قلت لكم الاخوان، اي واحد كان عنده شي حمام تيخدم عليه. دابا الحمد لله حنا هاد السنة هادي كنلاقيو حمام اللي كيجي لبعضياته باش غادي نلعبوا به، وغنهزو منه اجود الحمامات، غادي ندخلوهم للخدمة la base من حمام ديالنا. واش انا عندي حمام ديالي كيلعب وكيبوانتي عندي وكيجيني بصحة جيدة وكيطلع لي فورما بواحد السرعة فائقة، كيجي بحال اليوم لا غد لي تيصبح en forme. ماشي نبقى نقلب انا على حمام واحد اخر مجهول، فهمتي؟ ماشي تنهضرش انا على مجهول، واخا نجيبو بال pedigree راه خصني نخدم مع واحد العامين ولا 3 سنين. ما يمكنش انا غنجيب حمام ونخدم مع واحد العامين ولا 3 سنين، واش نعيشو حنا ديك العامين ولا ما نعيشوهاش؟ الاخوان عندك حمام تيلعب، غتخدم بداك الحمام ديالك، كنضربوا هاد الدميم مع الدميم تيعطينا هاد الحمام ديال اللعب. ما كنبقاوش نقلبوا على شي حاجة اللي ما كايناش. غتقلب على شي حاجة اللي ما كايناش راه والو. الا بغيتي دير شي اضافات كدير واحد جوجه ولا جوج جوجات، كديرهم كيف ما تنقولوا، كديرهم غير كتطيسطي بهم، وما عمرهم يسبقوا الحمام ديالك، ما عمرهم يسبقوا الحمام ديالك. شي فاش كيكون عندك حمام مقصر، والله واخا تجيب حمام كيف ما بغى يكون، فاش كتلعب به في جنتك ديما الحمام ديالك هو اللي كيسبق، لحقاش ديما هذاك الحمام ديالك راه هو اللي ممتاز عندك في الجنة ديالك. هادشي اللي بغيت نوصل للاخوان، راه ما كاين لا كتدعم صفوف لا والو، راه كتخرب الصفوف، فهمتي؟ راه كتخرب الصفوف. بحال راه كانت عندك واحد الفرقة، top première division، كتجيب لها واحد اللاعبين من troisième division كتقول راه غندعم به الصفوف، واخا داك اللاعبي راه تيكون عند موالي حتى هو première division، ولكن راه ما تيخدملكش مع ما ينسجملكش، خصك واحد المدة طويلة باش ينسجم لك. فهمتي؟ باش ينسجم لك، فهمتي؟ باش ينسجم لك. ما بقاش هاد الحمام الاخوان ديال 5 1 4، ما بقاش، ما بقاش، ما بقاش. نقارض عندنا حنا هنايا بعدا كاين نقارض. حمامات قلال، هاد الحمام قديم، هاد الحمام قليل. نصابيه الاخوان تبيض، بغيناها تبيض. عندنا كاينه هادي وكاينه الربعه د خوتها، بربعه بهم عندهم الدبلومات، ولكن اللي بغينا حنا هادي تبيض. خطيرة يا الاخوان، خطيرة، عندها واحد ال mordant خطير خطير خطير، عندها واحد ال mordant خطير. الا بيضت غنديروها لولدها، بيضت غنديروها لولدها باش نجبدو الدم الحر ديالها. الا مشات تبيضت هادي، الحمد لله عندنا جوج وليداتها، وليداتها ولادهم راه لاعبين ل 500 و 600، ولادها عاطين ل 500 و 600، وقلبنا لهم الانتوات هذا العام هذا باش نفرخوا بهم حمام اللي كيقرب لهم، تيجيب لهم في الجينات ديالهم، باش السلالة ما غاديش تنقارض كيف ما كاين شي سلالات عندنا راهم ماتوا. ولكن الحمد لله الاخوان، والله ما نكذب عليكم، والله ما نكذب عليكم. المهم شي حاجة طريطيت بها الحمام، ما بقيتش عاقل واش ديك التتراسيكلين وديك الدوكسينوفا اللي طريطيت بهم الحمام، ولا واحد الدواء بيطاري كنت خديتو يطرو تيضرب السالمونيلا، paratyphose، شخره، دمعه، هو اللي خدم. بالنسبة كانوا عندي الاخوان واحد 3 ديال الذكورة تقريبا هذه عامين وقيلوا ولا 3 سنين ما عطاونيش شي بيضة عامرة وما فرطتش فيهم. وفاش الاخوان درت هذيك ال traitement ديال داك الدواء ديال ال para والاخر، درتها واحد واش 5 ايام واقيلا ولا 7 ايام، وارتاحينا وعاوتاني عاودت ديك ال traitement ديال التتراسيكلين مع الدوكسينوفا، وعاود ارتاحينا وعطينا الحمام ريكيبيرا بال B12 ورفعنا ليه المناعة. كنتفاجئ بان القلميمي 2009 ديالي اللي تبارك الله من الحمام الممتاز حتى هو تبارك الله في هذه الخدمة ديال هذا الحمام هذا، تنتفاجئ به بانه عاطيني البيض عامر الاخوان، عاطيني البيض عامر. وكنتفاجئ بالقلميمي المحروق ولد البوكو الكبير direct 2009 حتى هو، تنتفاجئ به بانه مجاوج مع واحد النتوه ديال ال velours. البارح كنتفاجئ به بان كنقلبو كنلقى البيض عنده عامر، وانا باغيت نحط له غير البيض ديال واحد اخر كنلقى البيض عنده عامر. دابا الاخوان والله ما فهمت واش هذاك الدواء اللي خدم ولا داك الدواء اللي خدم. المهم الذكورة عندي ما كانوش كيعطيو البيض عامر. دابا جوج ذكوره عاطين البيض عامر، وتنسنى الذكر الكبير عاوتاني 2009 اللي لعب ال vitesse troisième في المرحلة، ولعب ال demi-fond، ولعب 900، وطلقته من سماره تقريبا جلس واش عام ولا ما شحال ورجع، وهو اللي عطى الصحابيه troisième في الاتحاد في ذاك المطلق الكارثي ديال 2017، خرجت troisième وكانت جاية ثالثة ب10 ديال الدقائق. كنتفاجئ بان حتى هو ان شاء الله غادي يبيض، وغنعطيه واحد الاسبوع وغادي نقلبوا له البيض ديالو. المهم الى لقينا البيض ديال داك الذكر عامر غادي نعرفوا بان شي دواء من دوك الدويات الاخوان efficace دقه بطلة. دابا راه جوج ذكوره راهم عاطين البيض عامر. داك الذكر الطفلين محروق راه تبارك الله راه تيعطي شي فراخ، اللهم بارك اللهم بارك الاخوان. وراه الحمد لله كاينه الملاقيه ديالو مازال تبارك الله. جوج نتيوات خوت الصويرية لاعبين بجوج، وحده لعبه الاركانه الكاريتيه وحده لعبه مع الوفاق 400 المطلق داك الشرقي اللي كان كيقلع الربيع من الارض. المهم كيعطيه هو مع داك الدم، لحقاش كنت ملاقي داك الملاقيه وكان عاطيني تبارك الله، عطاني 4 عطاني 4 ديال بنيتاتو تبارك الله. حيحوا في la vitesse، حيحوا في la vitesse وديكلاراو حتى في ال demi-fond مزيان مع الاوائل، première deuxième، ديما première deuxième مع الوفاق. غنحيدوا له ديك الكاطيطانو وغادي نهزو نتوما من هذوك وغندخلوها له ان شاء الله، وغنشوفوا ان شاء الله المنتوج ديالو. اخوان نتمنى ان شاء الله التسخير والتوفيق للجميع، وكل خطره غادي نولعوكم بحاجة، وكل خطره كنعطيوكم استفاده. ما يضحك عليكم حتى شي واحد وما يبيع لكم حتى شي واحد الخزعبيلات.